L'opération c'est un peu difficile. بزاف 25 كيلومتر باش تعمل 25 كيلومتر. شحال عندنا هنا اليوم؟ شحال عندنا exactement؟ 800. 800. Voilà, déjà. Voilà, exact. Déjà, هنا رانا 600 600 numéro de branchement. ال plateau. Environ, ouais. Le total, c'est 1164. 1164. نقولوا 1200. Mais avec l'autre. ايه لو باين. Avec elle. ايه ايه غير La mise en service, elle va pas se faire. ايه لا C'est la semaine prochaine. السمانة الجاية. Juste après. T'as créé ton direct. عندك سفيان لي سفيان الشمال. الزهر هذا كاين الزهر. هيا مبروك في اللونية. تشرفنا اليوم بأننا قمنا بتجويد منطقة تزرق للغاز الطبيعي. الأسبوع المقبل راح يكون الدور على طريق لوبا كيريل. راح كما فرصة التجويد راح يعطي فرصة باش نوصلوا الغاز حوالي 1200 مشترك. التنمية في إطار دائما في إطار التنمية بصفة عامة، شوفوا بأنه كاين أشياء راهي تنجز، و كل ما ننجزو كل ما يكون إنجاز تكون كذلك طلبات أخرى، وهذا شيء طبيعي لأنه الإنسان دائما يطمح للأحسن. ولكن التنمية تحتاج الاستقرار، تحتاج الاستقرار في جميع الميادين، لأنه النجاح تاعها لما تكون الخطوات متتالية وما كانش الرجوع للأمام، لأنه الرجوع للوراء، لأنه في بعض الأحيان يوقعوا أشياء وين نخسروا في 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 مسيرة التنمية. إذا المطلوب مننا جميعا أننا نتكاتف باش نوصلوا المستوى جيد من التنمية، خصوصا وأننا على مقبلين على الذكرى 50 للاستقلال، بمعنى أنه بعد 50 سنة من الاستقلال نقدروا نقيموا هكذا. الناس الكبار اللي معنا هنا يقدر يقيم كيفاش كنا، كيفاش كانوا، لأنه حنا ما كناش زادنا في هذاك الوقت 62، وكيفاش رانا اليوم. بالمناسبة لازمنا نشكروا كل اللي ساهم في انه وصل للغاز هنا، بالعمال، بالشركة، بالمواطنين، comité de village اللي على بالي ما تاخر حتى جهد، نشكروا كثير لانه على بالي ساعد، وصلتني معلومات باللي وقف مع الشركة وعاونها في أمور كثيرة. بنفس المناسبة نغتنم الفرصة باش نترحم على روح الفقيد حمية، كنا نتمناو أنه يكون معنا اليوم، لظروف خاصة لم أتمكن من الوصول إلى حضور الجنازة، إذن نقراو الفاتحة ونترحموا عليه. السلام عليكم. كذا مزيان غادر تجميل ثمقانت الشيخ الياسين إيدي ربنا شحال بسم الله ذي قردان ثورتنا ذي رقازي شحال دي سوفا لي كادر أما نتساف هذه إلى السقيدنا هذه حضار القزاقين من الغاية وقيد المكتوب في الله سيعبر ربي دونك هذه نكره نفرد ce n'est qu'une question de temps اديني ثاني ديال كي تدار تزروت غادي يستقبل الناس avec tel accueil chaleureux. اسديني غادي مبروك الغاز الغاز كيك شانين وثنين les citoyens plateau الوضع وصحاب كيغي وذوي ذاك يقولون يسدوا بالبرتماي après سونيل غاز سورا سماني دي سدون الغاز بويد تنقصن déjà économique هذا مصروف هذه ينقص هذه ينقص الوسخ المازوت هذه ينقص العذاب الشعب غادي يستحمو plus l'environnement peut protéger الغاشي ما يسعى الغاز ديك الزماره باش تجاوب تقارمين voilà donc نسالم ديال يمزدار نظن بوزكان ناخذ دار نظن les mois à venir ان شاء الله كل واش النوكا تيوض الغاز ويعطيهم الصحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. كندور ويا كاين زون بروغرام C'est gars, non? Hein?